আলহামদুলিল্লাহ রাব্বিল আলামিন রাব্বানা যালামনা আনফুসানা ওয়া ইন লাম তাগফির লানা ওয়া তারহামনা লানাকুনান্না মিনাল খাসিরিন রাব্বানা وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اللهم يا مقلب القلوب
ثبت قلبي على دينك اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني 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 اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك اللهم يسر لنا أمورنا اللهم يسر لنا أمورنا اللهم يسر لنا أمورنا ربنا هب لنا من أزواجنا قرة عين واجعلنا للمتقين إماما ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة عين واجعلنا للمتقين إماما ربنا أزواجنا وذريتنا قرة عين واجعلنا للمتقين إماما ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين رب اغفر وارحم وانت خير اغفر وارحم وانت خير الراحمين لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين لا سبحانك إني كنت من الظالمين
الله عليم الوكيل حسبنا الله عليم الوكيل حسبنا الله عليم الوكيل نعم المولى ونعم النصير لا تقنطوا من رحمة الله حميد مجيد
المجيد الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين بجود سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وجعل آخر كلمة عند الموت شهادة لا إله إلا الله محمد رسول الله.